صفي القمح وذرية وخلي الريح يدي غبارو، القلب إذا عاد مهموم الوجه يعطيك خبارو، ما تقطع الواد حتى يبانو حجارو، وما تمشي في الليل حتى يطلع نهارو. فمي مغلوق وقلبي صندوق، وربي سبحانه من الفوق يخلص الحقوق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أم يونس الجزائرية، أم يونس ديزاد. نرحب بكم كامل في قناتي في la routine تاع نهار اليوم اللي بديتها من داري وكملتها في دارنا. اليوم بديت نقي هاد ال semi coffret تاعي تحت يعني ال banc. Alors حبيت نوري لكم باللي الى هنا طاولك هذاك وين يكوانسي ال semi كي طلعيه، alors معناتها طاولك ال vis. انا هنا حتى عاودت رديته وزيرته bien بالكلاب ولا المفتاح، هذيك clé à molette يقولوا لها، معليش ما نعرفش بزاف هاد الحوايج، clé à molette ولا كلاب ولا. وشوفي زيره يعني même اذا كنتي وحدك تعاودي ترجعيه لبلاصتو. هنا جيت نصفي كامل الحالة ومن بعد نمسح وراكم معايا. اللي عندها كوينه ولا وراهي عزانه عليها نقولك نوضي ديري ال courage وتجبديها، malgré مع الولاد على بالي ما يخلوش. انا هذا الشيء اللي خلاني يعني عندي مده quand même ملي جبت كلش هنايا ونحيت هذوك لتحت. المشكل في هذا البنك وشنوه ما نقدرش نسيق تحته، يعني كل حاجة تدخل لي يونس يرمي لي حفايس لتحته، ماكله الغبابر يدخلوا، ما يجوز والو تحته، يعني لا نشاف لا frottoir لا والو. شوفوا هنايا كي نحيت جهة، شوفوا الخير والخمير ما تضحكوش. Alors يصراو هادوما نحب نوري لكم بالمصداقيه باش ما تقولوش بلي حياة ال youtubeurs هي حياة كاملة وحياة مثالية وانه ما عندهمش شوكة ماشي منقية كلش parfait عندهم. لا لا، انا في قناتي نحب المصداقية ونحب نكون انسانة بسيطة. يلحقوني بعض التعليقات نفهم منهم باللي يحبوا شغل، يحبوا يشوفوا الحياة الوردية، يحبوا يشوفوا مرا كلش زخ وفوخ، كلش بريستيج، كلش. مانيش نهضر غير على دوكا في ال nettoyage، mais même في الماعن، même في كي نوري عفسه. انا ما نحبش هذاك الشيء، نحب نكون انسانه بسيطة، ما نحب لا الزخ ولا الفوخ. نحب قناتي كي تشوفيها تستفادي ولو بالقليل، تعرفي انه اني عايشه كما انا كما انتي، انه اوقات نعجز واوقات نخلي امور واوقات تلقاي عندي الماعن متراكمين. هذه هي انه حياتي ماشي مثاليه، وساعات نمرض، ساعات ما يخلينيش وليدي، وما نحبش le prestige بزاف. انا انسانه بسيطة، نحب التواضع والناس، نحب الناس المتواضعة حتى وكي نروح ليهم ما نحبش هذاك le prestige بزاف، نحب البساطة. يعني هذا هو واش حبيت نقول، على خاطرش لحقوني بعض التعليقات، واحدة تقول لي باللي ما نعرف، واحدة تقول لي خردة، خردة، واحدة تقول لي هكا. Alors الا تحبوا هذاك الزخ والفوخ تاع جماعة الانستغرام وكامل، روحوا لهذوك العباد. يعني انا ما عنديش هاد الشيء، نحب نوري حاجة présentable، نوري لكم décorée parce que عينكم تستاهل، mais هذيك باش نكلف روحي حاجة زايدة ونجي نوري لكم بلي انا عايشه كلش واو وكلش فوق الخيال وكلش bien، شوفوا معني، شوفوا le prestige، شوفوا. لا لا، انا ماذا بيا كي تشوفي تحسي روحك كيما انت كيما انا. كي كملت ال nettoyage كامل رجعت كلش لبلاصتو، انا نرجع في les valises parce que عندي هاد les valises ما كاش نحطهم، alors نيطوايتهم هما تاني ودرت فيهم دوزان، ومن بعد تيك رجعت كلش بلاصتو. خصني تاني نشري هادوك اللي يديروهم داخل les coffres ولا يخبوا فيهم عفايس باش نخبي فيهم هذوك les draps و الزور هذوك les couettes. هنايا deuxième jour، هنا كنت رحت لدارنا في العشية. Alors هذه غدوه من داك، صباح الخير عليكم. هنايا. جيت شربت détox هذا تاع الخيار، بزاف هايل، الخيار، القارص، النعناع، تحطوا فيه واش تحبوا، شوية سكنجبير كيما تحبوا، يساعدكم بزاف، ينحي النفخ ويديتوكسي الجسم تاعنا من السموم وكامل. bien sûr سبقت في وليدي تطلو حليبو وجيت هنايا نص قهوة. Alors هنا خياتي بعد ما استقهويت جيت نغسل الماعن تاوعي كيما راكم تشوفوا تاع القهوة تاع الصباح. Alors هنايا ماما كانت تواسي باش توجد، دوك دير لكم كارانطيطه، دوك نوريها لكم tout de suite بمقادير مضبوطة بزاف بنينه الكارانطيطه تاعها، يعني اللي يذوقها ما يشبعهاش، تجي خير من تاع برا. قلت لكم خياتي est-ce que نتوما تاني كي تروحوا دار باباكم تحبوا تخدموا، تحبوا تكونوا عادي كيما في دياركم كيما في دار باباكم. انا je suis pas le genre اللي نقعد قاعدة ولا يعني نخدم عادي، نغسل الماعن، نطيب، يعني active، ندور normal، نتعاون انا واختي، surtout parce que ماما مريضه. نقول لكم دعوا لها بالشفاء، الله يشفيها ويعافيها يا رب العالمين. هنا الكارانطيطه واش نحتاجو فيها؟ 400 غرام تاع الحميصه يعني paquet، نحتاجو له فنيجل تاع قهوة كحلة ولا تاع لاتاي هذاك الصغير، نحتاجو زوج حبات بيض، مغرفه تاع قهوة حليب تاع الملح اذا نزيدو ذوقو، نحتاجو الكمون بطبيعة الحال، ماما تاني دير شوية فلفل كحل وشوية راس الحانوت، يعني دير شوية اللي ما حبش ما يديروش، كاين يحبوا يديروا غير بالكمون. كيما شفتوا هنا في الاول الماء، دوك نعطيكم العبر exactement. هنا في الاول ديروا كمية تاع الماء هكا شوية، قولوا حوالي نقولوا كاس ولا نص كاس هكا، قسمة تخلطوها bien ما يتشكلوش هذوك الحبيبات هذوك اللي ام بعد تولوا لازم تصفوها، فهمتوا؟ شوفوا هكايا كلش راهو باين قدامكم، حركوا très bien ومن بعد نزيدوا الماء تدريجيا. بالنسبة للكميه تاع الماء exactement زوج لترات في paquet تاع 400 غرام تاع الحميصه، هذه هي. وما ديروش هذاك التحتاني اللي يبقى هذاك الساحت الخشين باش ما تجيكمش خشينه. دهنوا السنيوه تاعكم وفرغوا الكارانطيطه تاعكم، راني وريت لكم السحت، ودخلوها طيب على درجه حرارة متوسطه حتى طيب وما تشعلوا لها تحمر من الفوق، ومن بعد تشوفوها معايا. هنا رحت للتسياق مع اختي كما راكم تشوفوا. ويونس toujours حاضر معايا كما راكم تشوفوا. بعد ما حكيت الحالة بالطبع وخرجت كامل هذاك الماني هنا نسحب في الحالة، اختي تاني تسيق من هيها، انا نتعاونوا هكا باش نكملوا كامل كيف كيف. كما قال لك الواحد في الصيف شحال نحبوا هكا الميمان والتسياق باش تبرد الحالة. نتوما تاني تحسوا لها خياتي، خلوا لي في les commentaires بلي كي تسيقوا تتبرد الحالة وتحسوا الدار باردة، يعني ما شاء الله سبحان الله. ما فهمتش est-ce que psychiquement ولا صح. في الاخر bien sûr ندير lave-sol باش تبقى الحالة تعبق بالريحه. هذا تاع امير، هذا البيض بزاف هايل. ومن بعد نوريكم القلعة مليح باش ديروا عليها capture d'écran اللي حبت تجربوا. انا بزاف عجبني، يعني généralement كي نلقاه نشريه غير هو. كملت la chambre bien sûr، رحت هنا للصالون، سيقت البالكون، ما شاركتش معكم، كان معمر ب la poussière، هذاك التراب الاحمر كما يقولوا، يعني كانت الحالة كامل تعمرت. alors بعد هنا جيت لداخل، درت بال balai والماء bien sûr، ودكا راني نسحب في الماء ومن بعد نشف. et voilà، في الاخير راني نشف فيه، و bien sûr ندير هذا صانيبو تاع واسمو امير. شوفوا هذا تاع les fleurs blanches، voilà هذا هو، ريحته شابه، يعني كاين بزاف لي شابين، mais هذا تاني بزاف ريحته شابه. نشوفوا الحالة ان شاء الله ونشوفوا الكرانطيطه واجدة. هاي لك القرنطيطه تاعنا واجدة كما كنتوا تشوفوا، محمرة بالطبع، كطيب من تحت اشعلوا لها من فوقها، تحبوا تزيدوا لها رشه تاع الكمون تاني في السطح تاعها، تجي بزاف هايلة. هاي لك كيفاش تجي، شهيتكم ان شاء الله في الجنة. ما تنساوش تجيبوا الهريسه والخبز جديد وتجوا توجدوها، بزاف بنينه. شوفوا كيفاش ال morceau بالطبع يعني، وما فيهاش الحليب، انا اوقات نديرها الحليب، mais هذه ما فيهاش الحليب وبزاف بنينه الصراحة. جيبوا الهريسه كما قلت لكم وديروا les sandwichs ولا كلوا هكاك des morceaux مليحة تاني للصغار، مدوها لهم. اذا عجبكم فيديو تاع نهار اليوم ما تنسونيش ب like واشتراك في القناة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وروتين جديد اللي راح تكون مفاجاة، حفلة في بيت أهلي وتعرفوا شنو هو السبب. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.